داير قانون النهر، مين في من دار قانون؟ ما في حدا؟ كلنا من دار قانون. يلا على كل حال ان شاء الله انه نحكي عن قراكم لاحقا، بس اعملوا لي احد اسماء القرى اذا شاعريه شوي. دار قانون النهر قريه في الجنوب اللبناني، الحقيقه مثل كل القرى طبعا قدمت تضحيات وشهداء وغيره، ولكن ما لفتني في هذه القريه هو اشاره من السيده فيروز الى الشاعر الراحل جوزيف حرب، وكان يكتب طبعا اغنيات كثيره لفيروز. وفي تلك الايام حين لم يكن اهل الجنوب بعد قد يحصلوا من العلم ما ينبغي تحصيله، ولم تتغير بهم الازمنه نحو الافضل يعني، طبعا كانت بنت تعمل في خدمة فيروز صانع يعني، فسألتها أنت منين؟ قالت لها أنا من دير قانون النهر. فيقول جوزيف حرب أنه ذهلت فيروز، قالت له كيف هذا الاسم؟ وهل فيك تكتب لي قصيدة لغنيها عن هذا الاسم؟ كيف دير لقانون النهر؟ دير قانون النهر. مات جوزيف حرب ولم يكتب القصيدة، فأكملتها عنك أو تخيلته يكتب هذه القصيدة، دير قانون النهر. في زمن كانت فيه الأرض سديما والساعة صفر، لم يكن الناس سوى أسماك تتضاعف في مرآة الدهر، وطيور تتكرر في مجرى لا ماء به، وتشيع موتاها بدموع صافية ظلت تتعاظم حتى صارت نهر. وجرى النهر إلى البحر والناس إلى القبر، وجرت أعمار الناس وإيدا في النسيان، تفتحهم عند طلوع الشمس رياح واحدة ما تلبث أن تغمضهم عند نهايات العمر. ذات صباح من كانون أصيب النهر بشيء كالمس، وأحس بأن البحر يناديه فراح يضاعف سرعته، وأحس بأن ذئابا تفلت من أقبية الريح لكي تفقأ عينيه، فغادر مجراه وأنشب في عنق الفلاحين مخالبه الخضراء، ودق بفأس دامية أعناق الزهر. يا ليطاني، صرخ القرويون المذعورون بأصوات راحت تتعهدها الوديان برمتها، طاني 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 أرجع غرقانا من جوف السيل. كانت ألسنة تتجمع في حنجرة الغرقى وتدق كمطرقة جدران الليل. يا ليطاني طاني طاني طاني. ورمى الناس خواتمهم في الماء، رموا طرحات عرائسهم وأساورهم ومفاتيح منازلهم، ورموا قمح الأعمار وأرغفة القهر، ورموا ما اختزنوه من الذهب المتوارث مهرا للنهر. بعد شهور كان النهر يعاود سيرته الأولى شفافا كدموع العذراء وأزرق مثل نجوم الظهر. لن يغضب ثانية أقسم، لكن الناس لكي تصبح للوعد مناعته نقشوا أحرفه المائية فوق الصخر، وبنوا في نفس مكان القرية ديرا كي يحرس قانون النهر. Right.